او ناخذ اتصالا ونقول الو، how are you؟ fine، thank you. شباب، توني قاعد من النوم، باعوا بوي ايش حالاتني، كنا غيش بليله. تحياتي الى كل الشباب، تحياتي الى كل متابعيني، تحياتي لكل شخص عراقي، تحياتي الى شبابنا العراقيين ونسائنا العراقيات في غضاء الدول كلها، في غضاء الناصرية، في غضاء الاسكان الصناعي. تحياتي لاهل كربلاء، تحياتي لاهل النجف، تحياتي لاهل بغداد، تحياتي لاهل العمارة، تحياتي لاخواننا بالبصرة، تحياتنا لكل شبابنا وتحياتنا لكل بناتنا. وسيزز مزيز و fine، thank you سام هيرلي. خلنا نوقف التليفون هنا لان شعبتني والحمزه الشرجي بعد باطات قلبي. اخ، تحياتي لكل عائلة عراقية تتابعني، وتحياتي الى كل العوائل العراقية، وتحياتي الى كل شبابنا في العراق. سقس مسيس fine، thank you سام هيرلي. اخوكم حيدر ضاغطهم باخلاقي من غضاء الناصريه الاسكان الصناعي. ارحب بكم وارحب كل الشباب وكل البنات. اقول لكم انا الدشداشه انطق اليلق مالتي هاي مال الدكاتره، وراح البسه اصير دغتور. اريد خل طق هذا مال الدكاترة واصير دكتورا. يمه، هذا مال المتخرجين، حلاقني بي. ها بويا، يا بويا شكرني، يا بويا شكرني. ها يا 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 شبه كم غش كم بيع كم بايت. الجدة مدري وين راحت. تحياتي واشواقي الى شبابي ومتابعيني وبنات ومتابعاتي وعوائل العراق. تحياتي لكم من غضاء الناصريه اسكان صناعي. يبعد بطاطي وبطاطي قلبي. هسه من حياة نشوف نفتح هاي هيجي وننزلها هيجي ونشوف يا هل يريد يصعد. اللي يريد أن يصعدا بالبث يكتب لي رقما واحدا، وقناتي فيحاء إلقاء اسكان صناعي. جداحة 500 دينار عطلة الله ولحد عطلة الجداحة وعلي 500 ما اخذها خربت. خليها هم زين بها فايدة، يعني العراق ما يصنعون بي شيء، هاي من الدول صانعينها بها فايدة. هسه فرخ يا هردفها شو القضية فشلت. هسه شوف يا اللي يريد يصعد، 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 يا اللي يريد، يا اللي يريد، انا اريد، ايوه ايوه انت تريد، ايوه ايوه انا اريد. صباح الخير شبابنا وبناتنا. هسه انا قلت يجي يصعد يجوز لي لو دعوة لو رقم واحد على مود عطلت الجداحة بالعباس عطلت. هم زين بعد ما عطلانه. شباب اعطوني مجال كلكم اصعدكم وروح جدة طعمه الكل تصعد، بس كثرونا بالمشاركات، كثرونا بالتعليقات، كثرونا باللايتات، كثرونا بدجاجات، كثرونا ببزازين. تحياتي الى اخوان سيد وارد كلهم، تحياتي لاخوي وصديقي ابو ذر، تحياتي لعمر اخوه، تحياتي لبيت فارس حمزة، تحياتي للاسكان الصناعي من البداية للنهاية، تحياتي لعباس جنيه، تحياتي لاخوه غزوان، تحياتي لابو فياض، لابو فيضني. كان شباب انتم كلكم عزاز، ماكو عندي واحد موش عزيز، المو عزيز فوق بربع. شباب الواحدات الواحدات كثروا لأكد لي الواحد. الو مرحبا. مرحبتين، كيفك حيدر؟ منيح يما. صارت يما يما وحده تقول كيفك، شو اقول لها؟ ام تقول قل لها زوين. دوم يا رب، كثير منيح. دومك يا قلب كابتي لبوي دورها، دومك يا قلب كابتي لبوي اشق البيض وحلي البيض هنا. اقول ليش تفاحة؟ اللي منين انتي؟ من سوريا. يما لسوري انا رحلت والدمعة بعيوني، دقيت باب الغرب والما يعرفوني. الله، تحياتي لسوريا. وين سوريا؟ بالبطحة؟ الشام. منطقتكم بسوريا شو اسمها؟ شبايش، بطحة، فهود، حمار؟ الشام الشام. من الشام. ابويا شامية وشعر بنات، وهنا وهل وهنا بشامية وشعر بنات. انت ليه تغني صوتك؟ ليه تغني صوتك ما حلو؟ ها؟ ليه تغني صوتك ما حلو؟ يما والله ده غنينا، خلنا نشوف حسك. غني والله، خلنا نشوف صوتك. هلا ما بقدر اغني بغير. يلا ده غني، بس عاد بغني لك غير صوتك. انا صار سعد الحلب والله. غني غني، ما لك غرض بالتعليقات، صاعده وياي ولا وياهم. غني. ما فيني. غني غني. ما فيني هلا. شا لا تغني، لا تبغجين، لا تصرخين، لا تبكين، لا تلطمين، لا ما ادري شنو. صاعده وياي شنو؟ حسيني. sorry، إذا تحب عادي بنزل، بس حبيت أكسل. صوتك تقول واحد يطق له بخبزه مقشبه. الصوت تقول واحد جايبينه كفخ على راسي. ادري مصعدت شويه حيط نصيص بالتلاوادم. وروح جد الكل، الكل وفوق من الكل منورين جميعنا. واحدا يتابعني منور، جميعا واحدا يعلق لي منور، جميعا واحد هنا منور. تحياتي لكم وتحياتي الى كل الشباب والنساء. شقز مزيز فان فان كيو سام هيرلي مرقة هوا وتمن طايور يا بعد زواج القلبي. اتمنى روح تصير ديرة مو ببيتها، كل ما تدق الباب انا اجيكم. بام بارام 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 بارام. هسه ما اعرف يا اهل يصعد ويا اهل ما اريد اصعد. ويلي يا الحمزه الشرجي، ويلي يا ربي. دعواتكم شباب، دعواتكم مستجابه كون ان شاء الله. تحياتي لاخوي وصديقي احمد امان يا بعد قلبه وغراضه. تحياتي لأحمد أمان من الناصرية إلى بغداد العزيزة الرقيقة الصفيفة الرفيفة. شباب الكل سووا مشاركات والكل تعلق والكل تتكامش وتتماعط. خلنا نروح أجيب المويه وياكم. يا أم مخلصة الجليكان ما تسود عليه. داخل على بخ جدك، داخل على بخ جدك. خلافك انظر هيك، خلافك انظر. بدو اروح لك. شو عنده غيرك خايب احبل اجيب. تحياتي لكم يا بعد قلبي. سودة علي، سودة علي البيت ظلمة. شباب شباب اللايكات يا بعد لايكات اهلي، لايكات. نازل يا قطار الشوق، نازل هاي دبتنا، تبدل ماي منها ليش توني شارب منها مشعة. نازل يا قطار الشوق، نازل ذبنا على البطحة، اريد اروح هناك واتمشى للبطحة. مرحبا. نازل يا قطار الشوق، نازل هاي مرقدنا، تغديت السمك والماي قلنا عبر بصفنا. يا شباب اكو بكم ما عندكم ميزه، اللي ما عنده ميزه يطلع من البث ويرد له مره ثانيه، لو يطب قبل يصلخني بدعوه، دعوه هيك طاح طاح هيك اريد احمس هيك حبج. ايه هسه من حيث هاي عندها ميزه، تعال يصعد يا بعد ميزات قلبه كلهن. انطق لي يغمة مال. تحياتي لاهل النجف. ارجع اصبعك على الكاميرا، وين تبى هلك؟ خليته والله. شبيك؟ ما ادري ما ادري. اصبعك على الكاميرا يعني وين تبى شي بهلك؟ خليت اقول لك ما ادري ايش بيك. خليه اتقلب على العشق والطمع علي حيل ما غرور انا من إيه، شلونك مالونك صحتك احوالك؟ شلونك شو اخبارك؟ تحياتي لاحمد شراره ابويا. شلونك؟ بخير الحمد لله، انت شلونك؟ شو اخبارك؟ بخير الحمد لله. شكو ماكو. تفاحة تفاحة البقعة حياره. شنو؟ خلينا نلعب انا وياك محيبس. ايه ايه بس تنفذين احكام. وشنو هي الاحكام بالله؟ تنفذين احكام، شو احكم عليك تنفذين. ها واذا فزتاني؟ شو تحكمين علي انفذ بس بداخل الغرفة، لان الانترنت ما يطلع خارج الغرفة. وانا هم بداخل الغرفة، الانترنت ما يطلع خارج الغرفة. قولي بالعباس. والنبي ما يطلع برا، يعني برا موجود بس يظل يقطع هيك يشلع القلب، يمرعد القلب وتمرعد. اي يلا اي مرعد القلب، مو هو بزون. يلا هذا هذا المحيبس فضة، شوفي فضة. خوش يلا فضة، هذا قيراط 36. يلا بالفوق لو بالحدر؟ الايد الفوق. الفوق. ها هذا الفوق. الفوق الفوق. هذا إيه. الفوق وهذا الحدر. عزيح 1-0 1-0 1-0 1-0. لا 1-0. خلاص حظي. وهذا المحيبس. شباب سووا لنا مشاركة ابويا. ها بالفوق. هذا الفوق وهذا الجو. ايه زين 1-1 صرنا. يا يما 1-1. يلا يا زين يلا العب. وهذا الفوق وهذا الحدر. فوق لو جو والله ما لك غرض انت. ها بالفوق. وهذا الفوق وهذا الحدر. لا ايه انا فزت الفوق. ايه هم زين يعني 2-1. هذا شو هذا كيف؟ طبعا انا خسرت. ودنيا كمان 1-2 1-2. اي لا تفرح لا تفرح، هسه افوز ان شاء الله. يلا هسه ايش قد؟ 1-2. 1-2 1-2. شباب شوفوا يطب لا يطلع يباوع، انا فوزا يا هي، والكل يسوي مشاركات يا بعد باطات قلبي. ارد اونسكم وداعت هايشتنا وابنها هذا العيونه هيك خضر. اي خطيه سووا لها مشاركات حبابين. يلا بالجوه. وهذا الفوق وهذا الجوه وهذا الفوق وهذا الجوه. اي انا قلت بالجوه وانت لازمها بالجوه، انا فزت يعني. تعال تعال مو فرحت. ها انت كنت لازمها بالجوه وانا قلت لك بالجوه، يعني فزت. لا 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 غلط غلط، لا ظلين كذبين من هنا. لا والحسين هيك افقس عيونك. لا والله انا قلت لك بالجو، ايش بيك؟ اي 3-1. لا ظلين كذبين وتغشيني، ابطلش ترى والحسين. يلا خوش ماشي 3-1. قد قد شكله اني. 3-1 عمي، 3-1. 3-1. يلا. اي 3-1 يلا. والله خلنا ناخذ الفوق، يلا الفوق. ها؟ الفوق. هذا الفوق وهذا الجو وهذا الفوق وهذا عزيز. هذا الجو وهذا الفوق وهذا الجو. عزيز. ايش قد هسه؟ ايش قد؟ 4-1. سوداء. 4-1 والحكم قاضي الباب وشاهد وها وها وها. يلا. الفوق. وهاي الفوق وهذا الجو وهاي الفوق وهذا الجو. ها يما. شنو هاي؟ حرام عليك هيجي. خسرتي بالعباس. يلا نفضحكم ساعة ساعة خسرتي. هذا المحبس ضمه هنا. يلا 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 فر الكاميرا الأمامية. شنو هاي؟ حرام حيدر، حرام عليك هيك. فر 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 الكاميرا الأمامية، فر الكاميرا هاي مال الظهر. خلنا نروح بجدة. شو تسوي؟ اقول لك صوتك يقطع. تعال وين راح هذا؟ وين راح؟ خسرت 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 ابوي عمو حق خسرت. يلا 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 فر الكاميرا، فريها فريها. ليش؟ فر الكاميرا مال الظهر بساعة. يعني خليها للظهر لو شنو؟ الكاميرا مو هاي هسه مال وجه، مال الظهر. ها اي انا مخليتها على الظهر، لا تخاف ما يطلع وجهي. يلا يلا فتحيها واخرجك عنها. فتحت. فتحتيها؟ اي هاي ما اشوف بس ظلمه يمي. قوم قوم شغل الضوء. وش تريد بالله؟ قل له اول شيء. لا لا قومي شغل الضوء، انا اقول لك هسه قومي. لا حيدر قل لي شنو؟ قومي شغل الضوء بساعة. يلا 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 يلا. اكو ضوء احمر والله، شو فيك؟ ايه ضوء احمر ادري بمنها قاعدين. ده قومي شغل الضوء الابيض. ما شغل الضوء، ليش اشغله؟ قومي شغل الضوء لابوحك هو العباس. قومي يلا. لا لا راح انسحب اني. تنسحبين؟ ايه. والحسين تنزلين من البث وتنحضرين. يلا عادي انحضر. تنحضرين؟ يلا هذا حد دعبل. يلا يلا روح نزلي. يلا ابوي هسه تريد تصعد وراها باش تنفذ حكم وتصعد. الما تنفذ حضم. افا شيني خايبين 5000 وانا عندي عبره و70,000 نادر ايش قد وشفه. يلا ابوي شبابنا، يلا نسائنا، يلا ابوي ها كثروا. يلا عمي افا والله مع الاسف بالعباس بالعباس مع الاسف يا يفشتونا قدام الوادم. شنو مشاهده لهسه ما صعد ما وصل 7000 8000 واشفى عمي وحق عباس شو فارينا ونام بيه. شنو عمي؟ يلا يلا ابويا الحبايب، ياها تريد تصعد وراها تكتب رقم 1. يلا ابويا تريد تصعد تكتب رقم 1. يلا ابويا هلا بيهن هلا بيهن هلا بيهن هلا بيهن هلا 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 هلا. يلا ابويا هلا بكل نساء العراق، هلا بيهن. تحياتي الى كل عائله عراقيه تتابعني، تحياتي الى كل الشباب اللي يتابعوني. سقز مزز فان ثانك يو. سام هيرلي شبابنا، سام هيرلي ابويا، سام هيرلي ومرقة هوا وتمن طاير. هلا بيهم هلا بيهم عمي، هلا بمتابعيني هلا بمتابعيني. وين رحت؟ هاي الفرخة الأخرى تعال. يلا ابويا احكام احكام احكام. نفذ حكم ابويا، تصعد تنفذ حكم يا ابو يا ابو، تصعد تنفذ حكم. رقاق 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 ورطاو. يلا افه وسفه شباب، والله والله وسفه بالعباس خيبت ظني. الو هلا حيدر، شلونك؟ يا مية هلا هلا وبيك. شو اخبارك؟ والله الحمد لله بخير. اخبارك؟ والله اخباري نعمة الله، الاخبار صافية دافية. دوم دوم ان شاء الله. غرقتوا لا؟ ها؟ غرقتوا بالناصرية ولا؟ اي غرقنا الماء طبل البيت يجحاف تن درن درن دم طم طم. ايه غرقت الثلاجة مالتنا. من وين انت؟ بالعافية عليك. من الله النجف. يعافيك. تحياتي لاهل النجف وتحياتي لكل شباب النجف بوي. تحياتنا لك ودول قلبك. سالم قلبك. ما تلعبين محيبش؟ لا ما اعرف محابس. يلا تشا خلصت كروتك. يلا مع السلامة. الله وياك. المشاركة ابوي شباب. يلا ابوي المشاركة على مود الكل تصعد والمحيبش. يلا ابوي اليوم نريد نخسر البنات. يلا. هلا بيهم سزز مزز فان فانكي وسام هيرلي. يلا ابويا شبابنا اللي يريد يصعد، تريد تصعد تكتب رقم 1. شباب اليوم نصعد بنات، اليوم اقدول على البنات. يلا شبابنا، يلا شبابنا، يلا هلا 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 بيهم، هلا بيهم، هلا بالحيدر حيدر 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 حيدر. يلا شبابنا يلا وسفوا على الوسفه، والله جاي تخيبون ظني. بالله شنو خايبين؟ عندي راح يطبون 70,000 بس 5,000 يشاهدون، 5,000 حتى ما بيكم لفة همبرجر، همبرجريري ما بيكم، من فدوى روح القرقريري يا بعد همبرجرات اهلي كلهن. يلا ابويا خلينا نشوف يا علي يا من الحبايب دازة دعوة، يا من الحبايب زهراء زهراء تعال سعد زهراء داخل على بخت يدك زهراء زهراء. يلا ابويا يلا ابويا شباب شباب، ترى انا بالقرايه والكتابه مش قوي بالعباسه تدوم تلمض تلمض. المرحبا يراد اطق اليومين ونص اللي احفظها. يلا شباب شباب، واللي يحب يتابعني على الانستغرام شباب، الانستغرام مالتي اكو فيديو ناشره جوه، تلقون ال user مالتي موجود بيه، واللي يحب يتابعني على الانستغرام، على الانستغرام مالتي. تحياتي لكل الشباب. يلا ابويا افواء جاي يصعدكم بالعباس، جاي يصعد ابويا. ويلي يا ربي، ويلي يا ربي، ويلي ويلي. عافية جداحة، أدري جداحة هي طالبة الساعة ما مني. بويا بويا مات محبوبك يا لجنة شابع دجاج دندرن دندرن. يما ما شلون مات من خوفه عليك، يما شرحه وجثه. ميت علي يا يما. ميت عليك شلون مات ندرن، يما مات محبوبك محبوبك محبوبك. شو القضية يا شباب؟ جاي تنزلون ما جاي تصعدون؟ والله مع الأسف بالعباس راح ألغي جميع متابع عندي. والله لا أشوف هيك تعاملكم وهيك جاي يعني من البث وتفاعلكم ما جاي تتفاعلون، راح اتفاعل خطيه ويا اهل ذولا جماعه بالانستغرام. شباب بعد انه غاد راح اتفاعل بالانستغرام. خوش؟ لا انا بس هاي الفتره بعد ما اتفاعل هنا، بس بالانستغرام. شنو 5000 يصعد وينزل. شباب اللي يريد يحب يتفاعل وياي ويشوف البث مالتي موجود ويشوف النشر مالتي على الانستغرام. بالانستغرام هنا بعد ما راح افتح ويطلع، راح افتح بالانستغرام هسه، راح اسده من هنا، راح اروح افتح بالانستغرام. اللي يحب يتابعنا على الانستغرام يكتب حيدر عبد الجبار، حيدر عبد الجبار على الانستغرام يتابعني، يلقى المنشورات مالتي بالانستغرام يطب ويتابع. واتمنى من عندكم تتابعونا كلكم بالانستغرام. هسه راح اسد البث من هنا وراح اروح للانستغرام. يلا تصبحون على خير، واللي يحب يتابعني يجي وراي هناك للانستغرام يكتب حيدر عبد الجبار بالانستا، حيدر عبد الجبار اللي يحب يتابعني بالانستا. تصبحون على خير. وشوف البث هسه مالتي هناك موجود بالانستغرام. يلا في امان الله، احلام سعيدة.